صباح الخير حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. عندنا اليوم lesson unit 6 lesson 4، road safety، يعني سلامة الطريق. Do you remember this rhyme? Listen and say. يقول تتذكرون هاي الأنشودة؟ Rhyme يعني أنشودة، اللي هو look left، look right، look left again، in the road safe goes with a friend. هاي أغنية طبعا. طبعا عندنا right، left يمين عكس right، look انظر، safe سلامة. زين، عندنا هنا listen and read، انظر وأقرأ. لاحظ هنا: Our teacher made a poster for the class about road safety. يعني المعلمة صنعت النشرة، ما معنى poster؟ نشرة، for the class للصف، about the road safety عن طريق السلامة. Okay، زين. There are nine photos on the poster. Some photos show good road safety behavior and some show a bad road safety behavior. عندنا تسع صور، قسم منها تشوفنا الطرق يعني الجيدة، تصرفات جيدة، وقسم من عندنا تشوفنا التصرفات السيئة. زين، we have two tasks to do، يعني عندنا مهمات اثنين نفعلها. Write the number to each photo in a good road safety or a bad road safety column. Read the description. Match a description to the photo. يقول هنا عندنا مهمات، يقول اكتب الأرقام اللي good road safety، اللي هو طريق، يعني طريق السلامة، طريق السلامة، تصرفات سيئة والتصرفات الجيدة موجودة هنا، ونوصل الصور بالأرقام. لاحظ هنا عندنا write a number for each photo about road safety behavior in column A or column B. هنا عندنا راح نكتب الأرقام اللي عندنا: 1، 2، 3، 4، 8، 6. 1، 2، 3، 4، عندنا 6، وعندنا 8. زين، اللي غير، اللي هو bad، 5، 7، 9. عندنا هنا 5 و 7 و 9. طبعا عندنا good شنو عكسه؟ Bad. هنا كتبناها. Right شنو عكسه؟ Left. و good شنو عكسه؟ Bad. Okay، زين، عندنا هنا ask your partner، يعني اسأل زميلك. Ask your partner، اسأل زميلك. Okay، which number did you put in column A؟ أي رقم تخليه في column A؟ يقول I مثلا I put مثلا، أخلي رقم. زين، read the description. Match a description to a photo، يعني اقرأ الوصف ووصل الوصف بالصورة. Number one عندنا: there is a car waiting for a road signal، red meaning stop and green meaning go. هنا عندنا بالسيارة، سيارة، الأحمر معناها stop، وال green اللي هو أخضر معناها go. زين، عندنا هنا number 3، اللي هو number 3: there is a green man on a good signal. This show people that they can cross on the zebra crossing. رقم 3، إشارة عندنا مال رجل لون أخضر، يبين لنا بأن هذا إشارة الرجل يقدر يمشي بخطوط العبور. زين، عندنا number 4: we can see a young boy sitting in a car seat. His mother is putting on then a seat belt. رقم 4، الولد قاعد والأم يضع له seat belt، اللي هو حزام الأمان. زين، عندنا number 6: the man putting on his seat belt. الرجل ضع خال دا يضع حزام الأمان. زين، عندنا number. 6. هنا عندنا number 8: the young boy is crossing the road on the zebra crossing. رقم 7، رقم عندنا هنا رقم 8. هنا عندنا رقم 8، الولد يعبر في خطوط العبور. زين، نقول هنا عندنا رقم 7: the boy are fighting in the back on the car. الأولاد يتعاركون في مقعد الخلفي للسيارة. Okay، زين. Write a sentences about on the other picture. اكتب جملة عن اللي موجود بالصورة، مثلا رقم 5، اكتب: in the number 5, the man is talking on his mobile phone while he is driving. It's a very bad behavior. يعني رجل يتكلم بالموبايل أثناء القيادة وهذا تصرف سيء. Bad behavior يعني تصرف سيء. Okay حبايب، هاي بالنسبة للكتاب. زين، عندنا هنا الكراسة، عندنا الكراسة نفس الشيء، عندنا الشيء اللي هو جدا مهم. عندنا هنا عندنا unit 6 lesson 4, read and match read and match the two behavior to the sentences. يعني اقرأ هنا وضع الجمل التالية. عندنا هنا مثلا، عندنا هنا الأرقام، هنا خلينا الأرقام، كل واحد والرقم مالته. مثلا number 1, put on your seat belt. وهنا number 1 عندنا هنا when you are in the car، ضع حزام الأمان عندما تكون في السيارة. Stop، قف. وهنا number 2 عندنا هنا stop by a road، يعني اركب بجانب الطريق، يعني اركن بجانب الطريق، اركن. Look، انظر. Number 3 عندنا the road، انظر في الطريق. Number 4, wear، ارتدي. Number 4, wear a helmet when riding a bike، ارتدي helmet، الخوذة عندما تقود الدراجة. Don't use، لا تستخدم your smartphone when you bike، لا تستخدم موبايلك عندما تقود. Don't play، لا تلعب، لا تلعب. Number 6, don't play on swing and slide، لا تلعب ولا تميل يمينا أو شمالا. But be careful، كن حذرا before you cross the road، قبل أن تعبر الشارع. Cross the road، أعبر الشارع. نقول on the zebra crossing، أعبر الشارع في خطوط العبور. Okay، زين، عندنا هنا هاي التعليمات. Look، كيف تعطي التعليمات؟ How do we give instructions؟ شلون نعطي التعليمات؟ عندنا هنا مثلا هذا، عندنا هنا look, stop. هنا عندنا إشارة هنا like stop, look. زين، وهنا عندنا هاي الصورة، الإشارة don't run, don't run، لا تركض. Do not، شو يصير؟ Don't run. Okay, don't run. هاي الإشارة stop and look, stop and look. هاي don't run, don't run. Okay، نجي هنا الفرع البي: read these verbs, add a noun to each verb. هنا أقرأ الأفعال واكتب الاسم المناسب. أقرأ الأفعال وخلي وياها الاسم المناسب. مثلا brush your teeth، فرش أسنانك. Slice، slice شنو وياها؟ The potato, slice the potato. Peel، قشر، peel the onion, peel the onion. Draw، ارسم، draw a map، ارسم الخريطة، ارسم الخريطة. Click on the icon، يعني اضغط على الأيقونة. Spread، يعني انشر the butter on the loaf، انشر الزبدة على ال loaf. Close, close، اغلق the window, close the window. زين، open, open, open the door, open the door، افتح الباب. Close, close، اغلق هنا close the window، اغلق الشباك. Read, read، اقرأ، اقرأ الكتاب. Okay، هاي اكتبها بالدفتر حبايبي، هاي اكتبها بالدفتر. وعندنا المعاكسات جدا مهمة، اعطيتكم اياه هاي الثلاثة. open شنو عكسه؟ close. good شنو عكسه؟ bad. right عكسه left. open مفتوح، close مغلق. open، close، good، bad. good جيد، bad سيء. good، bad، good، bad. right، left، right، left، يمين يسار، يمين يسار. هاي ثلاث معاكسات مكتوبة بالدفتر. زين، هنا عندنا مثل لعبة. Play the instruction game. tell your partner what you do. لعبة، مثلا أأشر بيدي، مثلا brush your teeth، أو أسد الباب يقول close the door، أو أفتح الشباك open the window. هاي مثل لعبة، ماشي؟ يعني إن شاء الله أتمنى تكونوا قد استفاديتوا بهذا الفيديو حبايبي. وهاي أريد الكتابة بالدفتر لأنها مهمة، مهم تجي تعطيك الاسم هنا، هنا نقرأ الأفعال وتعطوه قبالة اسم، نقرأ الأفعال وتكتب الاسم قبالة. هاي مهمة الكتابة بالدفتر، وهاي المعاكسات ثلاثة هم، الكتابة بالدفتر هم بيها امتحان إن شاء الله. صحة وعافية لكم إن شاء الله، أتمنى تكونوا قد استفاديتوا من هاي الفيديو حبايبي.